عليكم السلام، أهلا وسهلا بكم أحبتي، مرحبا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. وهذه هي الحلقة 890، وهي عن المنكر والحلال والحرام. آه تخيل أنك ترى شخصا يأكل الدود والحشرات أو يأكل الكلاب والحمير. طبعا أنت ستتأفف منه، وهذا لا غبار عليه، وستستنكر وتحتجب من أفعاله منكر. هنا بقى يكون الغبار عليك. يعني ليه؟ لأنك أنت تدخلت فيما تتصوره عمل منكر. هو حر، يعني يأكل دود، يأكل حشرات، يأكل كلاب، يأكل حمير، وطالما لا يؤذيك أنت مالك. آه ليه بقى؟ ده يدخل بنا على موضوع احنا يعني تحدثنا فيه كثيرا، اللي هو موضوع الطيبات من الطعام. ربنا سبحانه وتعالى حرم من كل الطعام أشياء محددة ونص عليها بالتفصيل، وتكرر هذا في القرآن الكريم: إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. الآية 173 من سورة البقرة. وتكرر هذا في سورة النحل، وجاء التفصيل في الآية 3 من سورة المائدة: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخلقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب. خارج هذه المحرمات المحددة ربنا جعلها من الطيبات، وربنا سبحانه وتعالى منع أن تحرم شيئا من هذه الطيبات. وربنا سبحانه وتعالى قال في الآية 87: على زمان لا تحرموا طيبات ما حل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. يعني لما تيجي تحرم أكل الحمير يبقى أنت كده بتعتدي، لأن ربنا سبحانه وتعالى لم يحرم أكل الحرير، لم يحرم أكل الكلاب، لم يحرم أكل الدود. أنت بتتقزز من هذا، يعني أنت حر. لكن تنكر على واحد بياكل هذا، لا. هنا بقى يكون عليك الغبار، لأنك أنت أنكرت عليه وهو يعني يقوم بشيء مباح. ربنا سبحانه وتعالى قال أيضا في سورة النحل: فكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واشكروا نعمة الله إن كنتم إياه تعبدون إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به فمن اضطر غير باغ ولا عاد فإن الله غفور رحيم. بعدها قال سبحانه وتعالى: ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون. يعني ما تجيش وتحرم الحلال وتحل الحرام وتفتري على ربنا، لا. انت تلتزم ربنا قال ان دول بس المحرمات، بعد كده حلال، يبقى لا تعتدي في هذا. وربنا سبحانه وتعالى قال: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. ده الآية 59 من سورة يونس. يا ربنا حلل لك كل الحاجات دي كلها وحرم عليك شوية بس صغيرين. لما تيجي انت في الحاجات دي كلها وتحرم، يبقى انت كده بتفتري على ربنا كذب. انت من حقك ان انت تتقزز من اللي بياكل خرفان او بياكل كذا او بياكل كذا، دي الثقافات. لكن تحرمها يبقى انت يعني اعتديت على حق الله جل وعلا، انه جل وعلا هو الذي يملك الحق في التحريم. بالتالي بقى ان يعني حكايه بقى ان تستنكر وتعتبر ده منكر. اللي بياكل دود يبقى راجل منكر، اللي بياكل حمير يبقى ده منكر، وكده يبقى انت بهذا يعني اوقعت نفسك في خصومة مع ربك، وده ربنا بيعتبره اعتداء. كلمة اعتداء جت في القرآن الكريم يعني فيما يخص الاعتداء على حق الله في التشريع، وفيما يخص الاعتداء على المسالمين. والاثنين بالضبط من أفحش الفواحش، من أفظع أنواع المنكر. فالمشكلة بقى لما تيجي أنت بقى تغير بقى، يعني تعتبر المعروف منكرا والمنكر معروفا، فأنت في خصومة مع الله جل وعلا.
إذا يعني بيقول لك أصل ده في ضرر، وجماعة الفقهاء قال لك إن يعني إحنا بنحرم اللي هو في ضرر. كلمة الضرر ديت يعني كلمة مطاطة، زي كلمة بقى القوانين اللي بتاعت السيسي اللي يقول لك يعني تدمير الشورى، مش عارف الوحدة الوطنية والسلام الاجتماعي والبدنجان اللي مش عارف ايه، كلام كده يعني مبهم ومطاط، واي حاجة تنطبق على اي حد هاتوه، لان هو بيهدد السلام الاجتماعي والكلام. فلما اقول لك ده الضرر، طيب ما هو كل حاجة فيها ضرر، ما انت لو شربت مية زيادة يبقى فيها ضرر، انت لما تاكل سمين مما فيها ضرر. يعني كلمة الضرر دي غير محددة، ولا يصح أن تكون مصدرا للتشريع أو للتحريم. الذي يملك التحريم هو الله جل وعلا، وسبحانه وتعالى هو الأعلم بما خلق، هو اللطيف الخبير. فربنا لما يحرم شيء مش بيحرم شيء عشان خاطر ده ضرر. ما هو لحم الخنزير، الناس اللي كلوا لحم الخنزير قالوا حلو قوي، وحكايه ان هو فيه كذا وفيه ده كله كلام فارغ. يعني لكن هو ربنا حرم، ومفروض بقى ان لما ربنا يحرم حاجه لا تبحثوا عن عله، وما تقولش حكمه التشريع اصل ده فيه ضرر. لا يا باشا، ان انت بكده بقى بتعمل زي ابليس لما ربنا قال له يعني قال للملائكه اسجدوا لادم، فكل الملائكه ما عداه سجدوا طاعه للامر. فالمؤمن هو يطيع الامر، ما يسالش ليه. ابليس بقى قال لك لا، ازاي انا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. فيجي واحد يقول لك لا لا، ده يعني احنا ديت محرم لان هو ده فيه ضرر، ولان ده بيعتبر منكر، هو بقى الذي يحدد هذا المنكر. لا لا لا، انت بكده تدخل في خصومة مع الله. المعروف هو ما امر الله جل وعلا به، المنكر هو ما نهى الله جل وعلا عنه. بالتالي فأنت حين تتدخل في هذا التشريع الإلهي وتعطي نفسك صفة أنك تحرم ما أحل الله، أنت تقع في المنكر. أهلا وسهلا بكم أحبتي وبرنامجكم الحصاد القرآنية في قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.